منه أن قال رب هذا الأداء ستجان ناصر سيد آمن كل يوم جمعة أو من غيره فساء قول الشيخ كترجمان رسول دون إفك وليس فيه خفاء ستجان حائز من بر لدى يوم الجمع ثم يرضى له عليه إساء ستجان ثم نادى على خلاء يناد على زرغاس باب منكم خلاء إن هذا إمامكم ثم هذا نال منكم ما نالكم كرامة ستجان قول السيف كترجمان رسول الله دون إبن وليس فيه خفاء